نيجي هنا بقى النقطه مهمه جدا، تمام، ان الحاجه اسمها سلوب ليميتيشن. سلوب ليميتيشن، تمام. الانجل، ايه هو السلوب ليميتيشن؟ جاي من اسمها حد الانحدار او المنحدر، تمام. ان الانحدار بتاعك او المنحدر بتاعك اللي هو الحاجات المرتفعه، يعني مثلا زي جبل زي كده، جبال زي كده، تمام. هل انت عايز عليها عشب او نجيله او شجر عموما او ولا لا؟ تمام. يعني في ناس بيقول لك لا، انا عايز مثلا بعض الشجيرات عليها، تمام، او بعض عفوا اللاندسكيبنج عليها، تمام. فممكن ان انا يعني ايه اخليها بالنسبه دي لو انا عاوزها تبقى كامله مكسيه كلها بالعشب، او ممكن ان انا اقلل، كل ما هقلل النسبه ديت وليكن مثلا 50 او 30. فانت حضرتك هنا بتيجي تقول له طبعا هو هنا بيهنج، مش بيهنج، ولكن عشان خاطر الاوبجكت بتاعك اصلا فيه بوليجونز كتيره. فانت لما هتعملها مثلا على بلان عادي غير لما تعملها على جبال او على حاجات فيها بوليجونز كتيره، تمام. فيعني مش السكاتر نفسه هو اللي بيهنج معايا، لا، الاوبجكت نفسه هو اللي بيهنج، نظرا لانه فيه بوليجونز كتيره، ويعني زي ما حضرتك شايف 8 مليون بوليجون اساسا، يعني وشويه 8 مليون ونص، تمام كده. طيب تمام جدا. فهقلل الكلام ده، فبس هاجي اقول له اعملها لي وورلد. لو عملتها لي لوكال مش بيتاثر خالص بالشغل بتاعنا، تمام. بيخليها برضه زي ما هي، ان هي تبقى اصلا اللوكال ديت معناها ان انا مش عايز احط عشب اصلا يعني، تمام. فلكن انا لما اقول له وورلد، تمام، واقلل النسبه ديت بيقوم جاي شايل لي شويه اللي هو النجيله بتاعتي من على المنحدرات، ولكن بيخليه على الاسطح المستقيمه فقط، تمام. فانت لدرجه ان انت هتقعد بقى تصغر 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 لحد ما هيشيلها من على الاسطح المستقيمه، كمان هتبقى كلها يعني زي ما بيقولوا كده باللفظ يعني قرعه يعني، او زي ما بيقولوا كده ان هي تبقى ما فيهاش نجيله خالص، تمام. طيب هنعمل ريندر برضو دلوقتي تاني، نشوف شكلها هيبقى عامل ازاي، شكل الصوره هيبقى عامل ازاي بعد ما قللنا النسبه ديت، وهنرجع لحضراتكم تاني. او زي ما حضراتكم شايفين كده يا شباب دلوقتي، شوف هنا على الاسطح المستوى فقط، على الاسطح المستوى فقط عمل النجيله بتاعته، مش على المنحدرات كلها كامله. لكن مثلا حاجه منحدره جامد زي ده ما عملش عليه خالص اي شغل. طيب برضو هنا كذلك نفس الكلام، تمام، زي ما احنا شايفين. فدي برضو يعني لو انت مجمع الجبال مع البلان بتاعك او مع الارض المستوى بتاعتك في نفس الاوبجكت، تقدر انت تتحكم في الكلام ده. طيب الالتيتيود ليميتيشن برضو نفس الفكره، بس وعلى المرتفعات بقى، ونفس الايه التظبيط، وتقعد تظبط الرينج بتاعك من كذا الى كذا وورلد والكلام اللي زي كده. وهنا برضو الفول اوف كيرف، بحيث ان انت تظبط زي فكره برضو الجريدينت، او فكره عفوا التشيكر اللي احنا كنا عاملينها، اللي هو حته هنا هتبقى حته الجايه الاخضر بتاعك جاي بطريقه ما تقيله هنا وخفيفه في الناحيه الثانيه، تمام. طيب تمام جدا. طيب في عندنا نوع اديت انستنس اللي هو يعني لما ندوس عليه، تمام، هنا بيقول لك there is more instances scattered than displayed in the viewport. Only those visible in the viewport can be manipulated. تمام كده. هنيجي نقول له اوكي. فهتيجي تقول له دلوقتي شوف الحاجات المربعات الصغيره اللي كانت عباره عن واير بوكس او باوندري بوكس، كانت عباره عن حاجات زي كده بس بدات تبقى بهذا اللون الابيض. طبعا انت بتاخده وتقدر ان انت تحركها مثلا كده، لا انا عايز احركها كده، فهمتني ازاي؟ بهذه الطريقه. طيب عايز ترجعها تاني بتدوس عليها. طبعا كونفيرت تو ماكس جيومتري ما انصحش بيها خالص ان انت تدوس عليها خالص خالص. ليه؟ لان ديت هتحول لك كل المشهد اللي موجود ده قدامك، هتحوله لزرع، تمام، او هتحوله لنجيله، يعني الشعر بتاعها فعلا الحقيقي وكل حاجه حقيقيه، تمام. فطبعا هتزود عندك عدد البوليجونز بتاعك، هتلاقيه يعني فط نط بقى حاجه كبيره جدا، رقم خزعبلي. فانا ما انصحش خالص بيها، حتى والله للي جهازه قوي يعني برضه ما انصحش ان هو يدوس عليها، لان مش هتبقى ليها فايده يعني، فهمتني ازاي؟ مجرد ان انت تشوف شكل النجيله بتاعتك عامله ازاي في الفيو بورد. وده طبعا انت سهل ان انت تشوف الريندر، يعني هياخد معاك وقت بسيط جدا، ابسط من ان انت تهنج الفايل بتاعك
على الفاضي يعني. تمام. طيب تمام جدا ممتاز. هنا الكاميرا كليبنج. تمام. اللي انت لو عملت لها انيبل، ودي برضو بتنفع مع الشجر اكتر، او مع الحاجات اللي ليها ارتفاعات اكتر، مش مجرد ان هي تبقى حاجه صغيره 10 15 سم، لا، الحاجات مثلا زي الاشجار والنخيل والكلام ده. تمام. لو عملت هنا انيبل، تمام، هنا بيجي يقول لك والله ان هو بيعمل كليبنج للحاجات او للعشب او النجيله او الشجر او ايا كان وات ايفر الحاجات اللي انت عامل لها سكاتر. تمام. بيشيلها من المشهد اللي مش موجود اصلا. يعني مثلا دلوقتي انا اللي قدامي السين ده الشوت بتاع اللي انا برندره، مالياش دعوه ورا الجبال دي في ايه. هو دلوقتي قبل المشهد اللي احنا كنا مرندرينه اساسا، او عفوا يعني المشهد اللي احنا كنا مرندرينه من شويه، تمام، كان حاسب لي ان النجيله هنا وما بعد الجبال كمان. يعني فهمتني ازاي؟ يعني مثلا دلوقتي لو جينا دوسنا فيه اهو، لو جينا دوسنا فيه هتلاقيه بيجي يقول لك هنا دلوقتي ان الشجر، عفوا، ان النجيله موجوده في الاماكن دي كلها. تمام. لكن احنا لما نيجي، هي فعليا هي موجوده في الفيو بورد، ولكن لما تيجي تقول له كاميرا كليبنج، تمام، هو ما بيحسبلكش خالص، ما بيديكش حسابات اللي ما قبل الكاميرا او اللي ما بعد الكاميرا، اللي الكاميرا مش شايفاه اصلا. تمام. زي كانك تعمل كليبنج للشغل بتاعك، مثلا لو انت في انتيريور او في مثلا كنبه مثلا مضايقاك او كرسي او ايا كان، فانت بتعمل له بدل ما تعمل له هايد، لا، انا بعمل له كليبنج. هو موجود، لو عندي ريفليكشنز موجود معايا، لكن هو مش باين معايا في الكاميرا. تمام. لكن هنا بقى الكاميرا كليبنج، هنا هو بيقول لك ان انت لو دوست عليها، تمام، هو هنا بيلغي لك اساسا لا ريفليكشن ولا بيلغي لك يعني بيلغي لك، ما بيخلكش الكلام ده كله يبان. مثلا عندك لو عندك ازاز، تمام كده، فبالتالي ما بيخليهاش برضو تبان في الازاز ده. دي مشكله الكاميرا كليبنج. بس لو انت في مشهد زي ده، تمام، انت مش عايز اللي حواليك يظهر. تمام. انت بس عايز تركز على المشهد ده فقط. فهمتني ازاي؟ فبالتالي ممكن انت تعمل انيبل لو انت مثلا حاطط هنا كام شجره على هذا البلان. طيب تمام جدا. برضه هنا برضه نفس الفكره، لو انت عاوز تقول له بيك كاميرا، تمام، ان ذا سين هنا، او ان انت تعمل اكتف ريندر كاميرا، يعني سواء ان انت عايز كل الكاميرات، او انت تختار كاميرا معينه بس هي اللي بعينها هي اللي تبقى اكتف، او ان انت تقول له كل الكاميرات اكتف للكليب. تمام كده اهو. وهنا الاكستند فيو، ان هو الحيز اللي انت عايز تشوف فيه التطبيق ده، تمام، على بعد قد ايه مثلا. فهمتني ازاي؟ طيب وهنا برضو نير اند فار اوفر رايتس، اللي هو لو انت عاوز مثلا تيجي تقول له الحيز من كذا لكذا انا مش عايز اشوفه، زي بالظبط فكره الكلابنج لما تيجي تشتغله في الانتيريور بتاعك. تمام كده اهو. هنا ترانسفورميشن، ان انت عايز تعمل تنقلات بقى، اللي هي الحركه الاكس والواي والزي بتوعك. يعني فهمتني ازاي؟ وهنا الستيبنج، التحركات بتاعتك. وهنا الستيبنج انجل، اللي هو لما يبقى مثلا عندك شجر على مرتفعات، الشجر ممكن تلاقيه شجره مثلا طالعه مايله بهذا الشكل، فانت بتعمل الرقم ده على انه واحد، اللي هو اقصى حاجه له. تمام. عفوا، مش على الرقم ده، بتخلي الرقم ده، بتخلي النورمال تزيد، ان انت بتخليها واحد فقط، وده على رقم عندك بهذا الشكل، وتيجي تقول له اعملها لي واحد، بيخليها لك الشجره بتاعتك عموديه على الشكل بتاعك، ما بيخليهاش مايله. تمام كده اهو. تمام جدا. ده منتهى البساطه. طيب بعد كده بيقول لك السكيل. تمام كده اهو. انا عايز مثلا ان اكبر السكيل بتاع الزرعه بتاعتي، اخليها وليكن مثلا من 120 مثلا ل 150 وليكن. تمام. اللي هو ارتفاع النجيله وحجمها وكل حاجه عشان خاطر تبقى ظاهره معايا اكتر. تمام. ممكن برضو ان انا اكبر اخليها 150 ل 200 ايا كان بقى، على حسب السين بتاع شكله المطلوب، وبعد الكاميرا بتاعتي من النجيله او من شعر النجيله نفسها الموجود. طيب تمام جدا. هنا بقى بيقول لي الاريا هنا السبلاينز، هنا بيتكلم عن السبلاينز. طب ايه الفرق بقى؟ ايه الفرق؟ والله انا هاجي اقول له هنا الانكلودز، لو انت عايز ان مثلا نسيت او مش نسيت، يعني مثلا في سبلاين انت عايز تضمه للاوبجكت بتاعك بحيث ان هو يديك يحط برضو عليه او يستخدمه من ضمن السكاترنج بتاعك. تمام. فبتدخله بتقول له انكلودز. تمام. وتدوس على السبلاين بتاعك.
اما لو انت عاوز تقول له اكسكلود، يعني انت مثلا دلوقتي عندك ده، انت عايز السبلاين ده عايز تعمله طريق، تمام، زي بالظبط زي الطريق ده، تمام كده اهوت، هي نفس الفكره بالظبط. تقول له هنا اهوت اد، وبتقول له اد لهذا الكلام. تيجي تقول له والله انا ال هنا عايز امسك اللاين بتاعي، تمام، هنا هو حاطه هنا هو النير بتاعي، النير والفار. فانت بتيجي تقول له والله انا عايز مثلا يبقى من كذا لكذا، وليكن مثلا من 20 ل 40. خدت بالك انت لما غيرت في الرقم اللي هو النير ده الفار اتغير معاك، لكن لما انت تيجي تقول له ده 40 اللي هو الحد الاقصى بتاعي من 20 ل 40 اللي هو من الاقرب للابعد، تمام، يعني هو يبقى جاي شكل شبه منحرف عندك قريب من الكاميرا، هيبقى بهذا بشكل قريب او بشكل متقارب عن بعضه، اما يبعد عن الكاميرا هيبتدي يبعد عن بعضه الخط ده، تمام، ويشكل لي طريق بهذا الشكل اللي هو المنحنى بتاعه، تمام. فانت بقى على حسب طريقه او على حسب شكل اللاين بتاعك او الخط بتاعك انت عايزه يبقى ازاي، تمام كده. طبعا سكيل اللاين بتاعك، وهنا المسافه بتاعتك برضو انت عايزها قد ايه، فهمتني ازاي، وفي اتجاه الاكس ولا الواي ولا الزي، بس غالبا احنا بنشتغل على الزي على طول. طيب بالنسبه بقى هنا للديسبلاي ليميت، كل اللي جاي ده كله هيبقى خاص بشكله في الفيو بورد، تمام كده اهوت. الانستنسز عندك هنا هو عايز تظهر بشكل واير بوكس زي ما هي ظاهره كده قدامك، ولا مش عايز تظهرها اصلا، ولا عايز تظهرها عن طريق نقط، ولا عايز تظهرها عن طريق اهو ان انت مش باينه خالص معاك في الفيو بورد، او بوكس عادي، تمام، بلون معين او اللون اللي هو بيبقى نازل اساسا فيه، او هنا البوينت كلاود برضه تبقى على حسب بقى كل عشبه قدامك بيحط لها البوينتس بتاعتها، تمام، او ان انت تعملها فل، يعني ده بيبين لك شكل العشب نفسه على حده، يعني اللي هو شكل البوكسز اللي موجود عندك بيحولها لك لفول مش، تمام. ولكن مش ده طبعا، مش ده اللي بيظهر بس، لا، اللي بيظهر عندك ان انت لما بتكتر اللي هو الكاونت اللي احنا اتكلمنا عليه فوق، اللي هو ده هنا اهو، تمام. كل ما بتكتر كل ما بيبقى الدنيا عندك اكتر، ما بتزود عندك الشكل اللي هو النباتات عندك، فبالتالي طبعا بيزود عدد البوليجونز بتاعتك. خدت بالك انت لما عملت هنا فول مش، هنا هو بقى عندك 18 مليون بوليجون، تمام. فانت لا يعني خليه على طول على الواير بوكس اسهل وافضل، تمام. وهنا ده هنا هو الماكس انستنس اللي ظاهره، يعني هو حوالي 1000 وحده فقط، ده هنا هو اللي ظاهرين عندك في الشاشه، على الشاشه بتاعتك في الفيو بورد، تمام كده اهوت. وهنا اوريجينال واير كلر، نفس اللون بتاعك لو انت عايز اللون، او لو انت عاوز تظهر باللون بتاع الماكس انستنس، تمام كده، تمام جدا، ممتاز. طيب دي معناها اللي هي الاوريجينال واير اللي هو منزلها لي اساسا. طيب تمام. هنا الايكون سايز بتاعتي اللي هي ايه، هنشوفها دلوقتي، اللي هي عندنا الايقونه بتاعت السكاتر نفسها، تمام. انا عايز اجي اقول له والله انا مثلا عايز اصغرها، لا انا عايز اكبرها، مش هتفرق معايا، يعني دي مجرد يعني حبشتكنات كده او حاجات عاديه، يعني مش مؤثره خالص، تمام. وديت هنا كميه الماكس انستنس اللي انت عاوز، لو انت عاوز تزود شكل الليميت بتاعك، يعني مثلا من 1000 ل 2 مليون مثلا، تمام. انت كل ما تزود الرقم ده هيزيد معاك في الفيو بورد، فهمتني ازاي؟ كل دي مجرد ارقام مش هنستفاد، يعني اخر حاجه ديت مش هنستفاد بيها خالص، الا لو انت عاوز يعني تبقى شايفها اكتر في الفيو بورد وجهازك يتحمل، وانا طبعا ما رجحش الكلام ده. طيب فكده بمنتهى البساطه. طيب انا دلوقتي لو عاوز احط اكتر من كذا اوبجكت، او من كذا عشبه، او من كذا ايا كان بقى، شجر مثلا بجانب الكلام ده، بجانب العشب بتاعي، هاجي اقول له والله اديني هنا وليكن شجيرات بهذا الشكل، اقول له مثلا برضو فورت، تمام. طبعا هي كل مدى الدنيا بتتقل معاك، نعم، عدد البوليجونز ان هو هيزيد معاك شويه، تمام. ولكن يعني انت برضو بتخش لك على ان هي وايرز، ما بتخشلكش على ان هي اوبجكت كامل او فول مش،
تمام. برضو بتقدر ان انت تتحكم فيها عن طريق ال ال الخانات اللي احنا استعرضناها من شويه. طيب ممتاز جدا. هنستنى طبعا الكلام ده يخش لان هي كذا شجره في بعض مش شجر واحد. تمام. برضو انواع للشجر بتاعك. تمام كده. تمام جدا. ممتاز. طبعا دخل كميه شجر كتير قوي. تمام. طبعا انت لو عملت ريندر يعني ما شاء الله هتلاقي الدنيا كلها شجر. طيب فانا بدل ما اعمل كل ده هاجي اقول له والله اول حاجه بس اديني هنا عدد قليل جدا من الشجيرات. هو انا هعمل فيها صفر فبالتالي يلغي كل الشجيرات اللي موجوده. انت ممكن تعملها مجرد واحد. وهاجي اقول له والله انا مش عايزها تبقى بير سكوير، لا انا عايزها تبقى مجرد الكاونت بتاعي فقط هو اللي يبقى باين. هتبقى وحيد وحيد واحد من كل واحده. شوف هي مجرد واحده بس كده اهوت اللي هتبقى موجوده معايا. فاجي اقول له لا والله انا مش عايز كل الكلام ده، انا عايز مثلا تبقى 2. شوف مثلا لما تبقى 2 هتلاقي قد ايه ظهر معاك. هو بيعمل حسابات لوحده. تمام كده اهو. مثلا هاجي اقول له لا والله انا مثلا مش عايز الحيز بتاعي يبقى بهذا الشكل. ممكن اخليه مثلا ارجعه زي ما كان 7 والغي ايه اللي هو عفوا ده كده احنا مش بنلعب هنا. احنا المفروض بنلعب سوري احنا هنا بنلعب في الكاونت. هنيجي نقول له مثلا 2 أو 3 بهذا الشكل. هاجي اقول له والله لا انا عايزه مثلا تبقى 7 زي ما كان. هنا هو بيبتدي يظهر معاك الايه الشجيرات واحده واحده دي لما كانت 3. بعد كده هنا هو هيبتدي ان هو يظهر معاك بقيه الاوبجكت بتوعك. طبعا هنا باختلاف يعني مثلا ادي كده 1 2 3 4 5 6 7. تمام كده اهو. دي الكاونتس بتاعتك اللي هتبقى موجوده. طبعا انت بتقدر بقى ان انت تقربهم زي ما اتفقنا ان انت تعمل edit instance وتبدا ان انت تقربهم من بعض. وليكن مثلا عايز واحده تبقى هنا بس هاجي اقول له والله انا عايز مثلا بهذا الشكل. اقول له مثلا عفوا هاجي اقول له مثلا انا عايزها تبقى كده هنا بهذا الشكل. وممكن الغي دي اشيلها اصلا. تمام. وهاجي اقول له مثلا عايز اقرب الكلام ده هنا كده بتاعي بهذا الشكل. يعني زي ما حضرتك بقى عايز قول يعني عايز ترص الكلام هنا اهوت. عايز ترص براحتك رصهم يعني. بس طبعا ده عشان الارتفاعات فانت هتيجي تقول له والله لا انا عايزها تنزل تبقى بهذا الشكل. تمام. وهاجي اقول له مثلا تبقى كده نص شجره مثلا بهذا الشكل. هاجي اقول له هنا اهوت لا انا مش عايزها كده، انا عايزها تبقى تنزل معايا كده هنا بهذا الشكل مثلا. وهاجي اقول له والله اديني ريندر. يعني ده كده شكل الشجيرات بتاعتك هتبقى قريبه على حسب بقى ايه ترصيص الشجر بتاعك. يعني انت تحط شجره هنا وشجره هنا وفي شجر ورا. تمام. ده كده كان مهم ان هو يظهر معايا يعني. تمام. برضو انا مش عايز ادوس convert to max geometry. طيب هنا هو منزل اساسا اوتوماتيك الافويد كوليجن عندك هنا هو 40% بحيث ان كل شجره تبقى بعيده عن بعضها 40%. بس استنى ده هنا 40% في حاله ان دول لو 7 وفي حاله ان دول لو بير سكوير لو هو مفعل دي ومفعل دي. تمام. بس انا الكلام ده ما يخدمنيش او فبالتالي انا طفيت دي لان دي مش خدماني. فهمتني ازاي؟ فزي ما انا عايز احطها. تمام. وممكن برضو ان انا اعمل دوتت بنفس المكان او مربعات بنفس المكان واقول له انا عايز احط هنا هو البيت ماب بقى وادخل يعني اعمل شغل يعني. فهمتني ازاي؟ اقول له مثلا حط لي الشجر في هنا في الاماكن المعينه في الاماكن الفلانيه. تمام. تمام جدا. او ان انا اجي احركهم واجي اقول له والله طبعا لا خلاص سنوات ديت ملهاش لازمه انا اخليها كده. واقول له حركها لي مثلا من كذا لكذا. انا مثلا عايز تبقى مثلا من هنا الفتره دي مثلا تبقى من هنا لهنا بيحرك لي كل الشجر مش شجر بطريقه معينه مثلا واحده مثلا. فانا هقول مثلا هنا من ايه من 50 ل 20 مثلا او من ل 30. ده في اتجاه الاكس مثلا. وهو بيحركها لي مثلا زي ما هو عايز يعني مثلا زي ما هو شايف الشجر بتاعه بيتحرك. تمام. ده هنا اهوت برده بالطريقه دي برده بنقول له روتيشن. وبعد كده بنرجع نيجي نقول له هنا اهوت
السكيل زي ما انت عايز تسكل مثلا الشجره وتيجي تقول له هي اوتوماتيك محطوطه من 70 ل 100، انت عايز تكبرها كبرها، عايز تصغرها تصغرها. تمام. طيب تمام جدا. ده كده الموضوع بمنتهى البساطه، ان انت تحط بقى عندك شجر، عايز تحط نجيله. طيب نرجع للسؤال الاولاني اللي سالناه مع بعض في اول الفيديو خالص. هل دي الاشكال فقط اللي انا عايز احطها؟ لا، مش هي دي الاشكال خالص. طيب عشان كده يعني مش هي دي بس اللي هنحطها، احنا ممكن نحط اكتر من كده. طيب ازاي؟ ودي هتيجي بقى من الطريقه الثانيه او من الطريقه الاولانيه. لو تفتكروا لما جينا قلنا ان احنا عايزين نحط، او لما جينا نحط السكاتر، حطيناه بطريقتين. بطريقه ان احنا عملنا امبورت للعشبه، شكل العشبه على طول عملناها. طبعا انت هنا بتحمل وبتعمل ايه في الاخر؟ العلامه دي بتبقى علامه خضراء وبتقول له دخلها لي تمام على المشهد. فهو بيعمل لك الايقونه ديت اوتوماتيك وبيدخلها لك اوتوماتيك. تمام. طيب تمام جدا، ممتاز. طيب يا سيدي نشيل بس دي على ديت عشان خاطر الفرق ان دي بتاعت الشجر ودي بتاعت العشب. طيب انا بقى عايز اعمل بالطريقه الاولانيه خالص، اللي هي اروح هنا اهوت واجي اقول له سكاتر، كاوس سكاتر. هاجي اقول له اديني واحده هنا كده بهذا الشكل. طيب ليه؟ هعمل بيها ايه؟ هاجي اقول له اولا انا عايز هنا، وليكن انا عايز هنا مثلا هدخل على الاوبجكت ده اهو زي ما حضراتكم شايفين هنا فاضي، الكلام كله فاضي. فهاجي اقول له والله اديني اول حاجه طبعا هدخل عليها اللي هو الاوبجكت ده، وتاني حاجه هقول له كفايه، واقول له هنا والتاني حاجه مثلا هدخل وليكن عشبايه مثلا، او مش لازم عشبايه، لازم عشبايه؟ لا مش لازم عشبه خالص. اقول لك على حاجه يا سيدي، انا هدخل من الفرنت. تمام. واقول له داونلود حاجه مثلا اللي انا اعملها لها داونلود، وليكن مثلا حاجه بهذا الشكل. يا سيدي انا هدخل ده، انت متخيل؟ وهاجي اقول له دخل لي اللي هو فين هنا بهذا الشكل، هو موجود هنا. تمام. انا ادخله وهاجي اقول له قربه بس من هنا من قدام الحيز بتاعنا، وهاجي اقول له انا عايز امسك دي، وهاجي اقول له هنا اهوت اد، وهعمل اد للاوبجكت ده. تمام كده اهوت. طبعا هيطلع لي هنا اهوت وهيتحط لي هنا بهذا الشكل. بس طبعا ممكن نمسح الاثنين دول عشان خاطر نبين الموضوع عندنا اكتر بشكل اكتر. ده اللي هو ايه، اللي هو هنا عاملها لي بشكل برضو انستنس او بشكل واير بوكس. طيب انا مش عايز اعملها واير بوكس، ممكن اقول له اعملها لي فول مش هنا. ممكن ان انا اقول له اعملها لي فول مش، يعني انت لو نزلت تحت خالص هاجي اقول له هنا اعملها لي فول مش. تمام. او زي ما حضرتك شايف، بس طبعا ده باستثناء انت لسه محتاج تظبط فيها بقى وتعدل فيها الكلام زي ما اتفقنا. ان انت هتيجي تقول له هنا هوت انا عايز اعدلها بحيث ان هي تبقى مستويه على الشكل اللي هو السطح بتاعي اهو، يعني مثلا بهذا الشكل. تمام. زي ما حضرتك شايف هو طبعا هنا وليكن مثلا اي حاجه من دول، نمسك اي واحده من دول تكون دي كده، بدل ما هي بهذا الشكل. طبعا هي داخله بماتيريال بس هو مديلك لون تاني، لكن هي لما تيجي ترندر هيرندرها لك بالماتيريال بتاعتها عادي. طيب هاجي اقول له هنا هوت اديني بقى ان انا عايز اعمل لها هنا النورماليزيشن، او ان انا اخليها تبقى واقفه بهذا الشكل. تمام. تبقى مستقيمه، يعني ملهاش علاقه بالميلان بتاعها، الميلان بتاع الشغل بتاعي. تمام. ادي كده هتبقى حاجه مستقيمه، حاجه يعني ستريت، مش داخله لا يمين ولا شمال. طبعا الكلام ده ما ينفعش طبعا مع ديت. انا بس بوريكم اي مثال اللي هو ايه، او ان انت حضرتك تقدر تدخل اي اوبجكت في الدنيا، اي اوبجكت في الدنيا سواء بقى موديل، سواء ايا كان، شجر مش شجر، صخر مش صخر، ايا كان اللي انت تقدر تدخلها الاوبجكت بتاعتك. تقدر تدخل بيبل، تقدر تدخل ايا كان بقى، وتبدا ان انت تكررهم او تخليهم ينتشروا مثلا لو انت الحيز بتاعك كبير. تمام. وتبدا برضو ان انت تعد انت عايز كم شخص موجود معاك
يعني كل الكلام ده موجود معانا وتقدر ان انت تدخله. طبعا بقى هنا هو دي انواع البيبل موجوده في الكوزموس بتاعنا. تمام. حتى لو انت مش شرط الكوزموس، لو انت جايب بلوك من بره عادي جدا. تمام كده تقدر ان انت تدخله معاك برضو، تعمل بيه سكاترنج عادي جدا. تمام كده اهو. طيب